كان داعش. ها. تنجم تعبي جمهورك. توا لا، توا ما نجمش نعبي كرتاج. لا، انت توا وقت يقولوا لك تنعطي في كرتاج، تنجم تعبي جمهور تولي complet ولا؟ ليه، انا كان يعيطوا لي، انا امنيتي انا نطلع كرتاج. كما والله سمعت في interview على وليد تونسي، ولا والله ما نحبش نجبد اسمه على خاطر انا نقول له مريض، هو بطبيعته مريض، هو ذاك مريض على الاخر، مريض كان يمشي يداوي روحه خير. هذاك قال لك ما نتشرفش بكرتاج ولا شنو. الناس كل العالم العربي، مطربين تاع العالم العربي تتمنى في كرتاج، معناتها باش تطلع كرتاج وتجي انت تونسي، معناتها حضارتك كرتاج وعليسه وحنبعل، وتجي انت تقول انا ما شرفنيش كرتاج باش نطلع كرتاج، خاطرك انت مش قد كرتاج وما تنجمش تقدوا كرتاج. واضح هذا message اني وصلته لك، وراك مريض، كان تمشي تعدي على روحك يا وليد التونسي خير لك. مريض مريض، انسان مريض، تمشي تعدي، امشي psychiatre مثلا، قل له انا راني عندي مرض الغرور، مرض الغرور اللي هو كل من طاغي هالك، معناتها كل من طاغي هالك. واضح؟ تعقل معناتها انت ولا ما انت تعقل؟ عاد تجيني للدار وكذا وتبدا تقول لي والله ماذا بينا واحنا صغار ماذا بينا نبداو هكا، ماذا بينا نطمحوا ونحبوا نعملوا succès خويا كمال وننجحوا. لا مغرومين احنا، نجيو انا وياه نبداو نحكيو، يقول لي والله كان هكا تجي الدنيا هكا نوليو هكا ناجحين ونطلعوا الكارتاج. وقتها انت جاتك الدنيا وعرفتك العباد وهكا وسمعتك الغنايات العباد وكذا، تجي انت تقول ما نتشرفش بكرتاج. تي كرتاج بطبيعته ما تشرفش بيك، انت حضارتك تونس ما تشرفتش بها، تشرف بكرتاج. بر امشي داوي روحك واسمع كلامي، راني انا خنارك راني نعرفه. بر امشي داوي روحك خير لك والله وما نغزلكش، راني انا بطبيعتك. ولا انت هو تجبد كلام في كلام، ولا انت تجي تقيم فنانين، تقيم انت هشام سلام تعطيه 4/10 وتقيم لهادي حبوب. انت كان جيت انت ذكي ساعة انت بهيم. اول حاجة قولها لك انت بهيم. علاش انت بهيم؟ خاطرك انت كان جيت انت ذكي و artiste، راهو مش غناء برك يا فلان، راهو ال artiste راهو مش غناء برك، راهو ال artiste راهو في كلامه، راهو في قعدته، راهو في ضخامته. وراني انا مش مركب، راهو كيفك انت مركب راك، اما انا راني de nature مضخم من عند ربي انا، راهو خاطر انا ولد بلاد. كي تجي انت تقول مثلا انا numéro 1، يا ودي هادي حبوبه ما قالهاش numéro 1، فوزي بن قمره ما قالهاش numéro 1، عملها معايا انا numéro 1. نعملوا حفلة مع بعضنا، نخلصوها مع بعضنا، نعملوا حفلة نشاركوا فيها نخلصوها مع بعضنا، تحط انت فلوسك وانا نحط فلوس، ونعملوا ناخذوا الكرتاج، ناخذوا القبة ولا كرتاج على حسابنا الخاص، وانت فرقتك وانت امورك وانا فرقتي وانا اموري، وشوف شكون الجمهور يشد العباد. تقعد تبكبك وانا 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 وانا، ما قال انا خاف العاني. وقلت لك شفت الخابيه باش نعطيك message حلو برشا باش نربيك، ما ربوكش على خاطر ليه هذا كله على جال الفن الشعبي، على خاطر انت مسيت فنانين شعبيين 4/10 و9/10 8/10. اعطيني لي انا ترى تجرأ لي، اعطيني لي انا ماذا بيا تعطيني 0/10. شفت كي تعطيني انت 0/10 نجيب حذاك ونحط نزيد واحد نولي 10/10. خاطر بالنسبة لي انا تعرف انت التاريخ، تاريخ سايبني خلينا نشطح وبرا ربي معاك، تعرف التاريخ اللي انا طردتك من القهوة. واضح انت وصلت روحك هكاك، واللي انت عطية 4/10 هشام سلام الراجل نجوم الليل، نجوم الليل succès. واللي انت يا رهدان يا منافق يا منافق يا رهدان، اللي انت سمي له سيف عطيته 10/10، انت كنت متعارك انت سمي له سيف. هذه اللغة طلع لغة شنو اللي تحكي فيها؟ لغة حبس، هذيك لغة حبس اللي تحكي فيها انت. وعندك حكاية معايا اعملها معايا، اعملها معايا في الفن باللي تحب انت. طيب رمسي غنينا شوي، غنينا حاجة كده. هذه حبوب عطيها 20/10 تبي normalement هذاك ما يتقيمش، هذاك ما يتقيمش normalement. هذه حبوبه كان جيت انت ذكي ما يتقيمش هذاك تقول راهو ما نجمش يتمس 20/10. يا اخي انت قريت في المكتب ثم معدل واحد، ثم استاذ يعطيك 20/10، ما يعطيك 20/20، يعطيك 20/10 وتحكي راني قاري في ال lycée وقاري في كذا، يبرد ولا خير.